Space. Die vielen wij. Ja, جيت بدي له برافو بالاخير سبقني هيدي تنشيزي بالاخير جيت بدي اقول لك برافو سبقتني الجمله هيدي بالاخير مرات بس رح اقول لك برافو لاقول لك ليه لانك عن جد انت علي اول شيء مثل يعني بتحس انه شو قلت لك مش ابي لا عايش الاغنيه عايش لونك هيدي حياتك هي موسيقتك فوصلت لي اياها وصلت لي حلو بس لو ما نشست بالاخر يا علي يعني عملت شيء كثير كثير حلو في الاخر ضعت تحمل على فكره اخر شيء بسويها بس حلو يبقى انا بدي هنيك لانك بتبرع بلونك بس انا بحب كمان انه تبرع بلون ثاني انت باللبناني برعت ما فيني كل نهار اسمعك بس بالخليجي بدي اسمعك بغير لون اللبناني برعت يمكن انك عم تشم الهواء تبعنا وقاعد بلبنانك والجو العام بخليك تنبسط وتغني لبناني حلو بس انا بحب المطرب او الفنان او المغني يغني كل الالوان انت برعت بلونك هيدا شيء منيح بس مش بلس كثير لانه هيدا لونك ربينا عليه من الطبيعي توصلنا اياه صح فانا بدي منك شغله بس ركز على نوتيتك اكثر لانه عملته حلو كثير نزعته في الاخر بس هو حلو بدي احلك برافو يعني رغم كل الغلطه هي اخرها انا ما بغفرها نشاز كثير يا علي كثير طلعت برات ضايقتني مبسوط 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 يا اخي شتتي تعال اقول لك عايزك شو بدي اعطيك بوسيت صفقتي بوكس ميرسي يا علي مبروك حلو حلو ثانك يو حلو بس انتبه على قصه النوتات